مساء الخير عليكم، واش راكم؟ J'espère كامل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد و recette جديدة. الوصفة تاع اليوم كيما راكم تشوفوا وصفه مقاهي، ولا تقدروا تاني تعتمدوها كمشروع. راح نحضروا كيف كيف des petits biscuits يكونوا بزاف بزاف بنان ومقرمشين. انا نقول لكم يلا معايا la cuisine نوجدوهم كيف كيف. خديت un récipient درت فيه 125 غرام تاع la margarine تكون بدرجة حرارة الغرفة bien sûr. زدت عليها 65 مليلتر تاع الزيت مع 100 غرام تاع sucre glace اللي هو السكر الناعم يكون مغربل، مغرفه كبيرة تاع لحظة، مغرفه صغيرة تاع la vanille، رشه تاع الملح، وحبيبه تاع البيض تكون بدرجة حرارة الغرفة، يعني خرجوها قبل شوية قبل ما تبداو شوية من الفريجيدير، خلوها تريح تدفى شوية ونخدموا بها. من بعد نخلط كلش بال batteur حتى يولي الخليط تاعي كريمي. دوك تشوفوا كيفاش ولا. من بعد البنات زدت عليه 275 غرام تاع la farine. شوفوا البنات هنا عطيت لكم مقادير مضبوطة. 275 غرام تاع la farine، نص sachet تاع la levure chimique، يعني اللي تحب بالغرام حوالي 4 غرام تاع، ماشي 5 غرام البنات، 4 غرام تاع la levure chimique، يعني مغرفه صغيرة تاع القهوة، قهوة حليب bien sûr. نكمل نخلط هنايا، متخلط كي تزيدوا la farine ما تخلطوش بزاف بال batteur، juste ما تندمج هذيك la farine مع المكونات الاخرى ولا مع الخليط تاعي. هذا هو القوام اللي تحصلوا عليه. شوفوا la pâte تكون طرية طرية كيما راكم تشوفوا، لكن ما تلصقش في اليد. Donc هنايا نجيب une poche à douille، جبت تاني une douille، درت الخليط تاعي ولا la pâte تاعي لداخل، جبت un plateau اللي يروح ال four، درت له papier cuisson وشكلت les biscuits تاعي كيما راكم تشوفوا. هنايا طريقه التشكيل شكلوا كيما تحبوا نتوما. Donc هذه هي البنات، شكلتهم درتهم ال four يطيبوا على 160 درجه. شوفوا في الاول شعلوا ال four تاعكم على 180، خلوه يسخن. من بعد كي تجوا تدخلوا les biscuits تاعكم هبطوا له ال four ديروه 160 درجه وخليوهم يطيبوا حوالي 15 دقيقة. شوفوا ال 15 دقيقة ويكون les biscuits تاعكم واجدين، لكن حمروهم شوية كيما راكم تشوفوا. شوفوا خرجوا لي ما شاء الله طيابهم شباب. قلت لكم juste حمروهم شوية باش يعطوكم لون شباب، en même temps les biscuits يكونوا مقرمشين. هذه هي البنات، هادو هما les biscuits تحصلوا عليهم، طيابهم كان ما شاء الله، تحمرتهم. Donc البنات خليتهم بردوا شوية. من بعد لصقت حبيبه مع حبيبه، لصقتهم هنايا ب la gelée، هنا لصقوهم ب la gelée ب la confiture بال chocolat كيما تحبوا نتوما. من بعد خديت une tablette de chocolat تاع 150 غرام، زدت لها مغرفه كبيرة تاع الزيت، انايا ذوبتها au bain-marie، نتوما تقدروا تدخلوها ال micro-ondes وتذوبوها. Bien sûr غطست الحبيبة تاعي تاع البسكوي، نص الحبيبة غطستها في ال chocolat. Donc هذه هي البنات، تقدروا ديروا لها هاد التزيين تاع الشوكولا، تقدروا تستغناو عليه. البنات بالنسبة للكميه اللي تحصلت عليها هنايا خدمت لي 125 grammes de beurre، خرجت لي 40 حبيبه، 40 بسكوي. كي لصقت بسكوي مع biscuit c'est normal يولوا 20 pièces. Donc هذه هي البنات، شوفوا صدقوني تتحصلوا على احسن بسكوي بنين خفيف، يقرمش وتاني يصلح للمشاريع كما قلت لكم، كما يصلح تاني لقهوه العصر. Donc هذه هي الوصفة تاع اليوم، انا نتمنى من كل قلبي انكم تسيوها وتعجبكم. صدقوني ما راحش تندموا على هاد الوصفة وتندار في وقفه. شتو درت كلش بال batteur ودرت كلش دفعه واحدة. بالنسبة للمقادير قلت لكم عطيت لكم مقادير مضبوطة. Donc نتوما juste شدوا المقادير وطبقوهم وطبقوا الوصفة. انا نستنى تطبيقاتكم، نتلاقاو في فيديوهات اخرى.